صباح الخير، كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. شقتلكن كتير ورجعتلكن اليوم فيديو جديد. أصدقائي فيديو اليوم مثل ما شفتوا بالعنوان، شوفوا أصدقائي طول شعري لحد هون، واليوم قررت انه اركب extension لشعري من هاي النوعية يا جماعة. شوفوا تيجي مع كبسة، يعني فينا نركبها لشعرنا وفينا نشيلها بدون ما نأذي شعراتنا. وحبيت أشارك vlog فيديو اليوم معكن لكل حدا عنده اهتمام بهدول القصص، تحبوا انه تطولوا من شعركن، تعطي سماكة لشعركن بس بدون ما يتأذوا شعركن. هلا انواع التانية من extension لما بتجي نوعية اللاصق بتأذوا شعركن، بيضل مدة شهرين على شعركن، لما بدكن تشيلوها بينشال معه من شعركن، وبعدين عم تشوفوا انه شعركن صار كتير خفيف. بس هاي النوعية اللي فرجيتكن كتير منيحة عملية، عندكن مناسبة، عندكن مشوار، تركبوا على شعركن ترجعوا على البيت تشيلوها بدون ما تأذوا شعركن. okay اصدقائي، ولكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like لفيديو، فعلوا زر الجرس، ويلا خلينا نبلش مع بعض. Let's go. أصدقائي أول خطوة مشطنا الشعر وكمان ليسناه مثل ما عم تشوفوا. هذا شعر طبيعي، فيكن تغسلوه، فيكن تعملوا له ليس أو ششوار. الخطوة اللي بعدها هو رح نقسم شعرنا مثل ما عم تشوفوا. ورح نثبت شعرنا بملقط شعر. الخطوة اللي بعدها هو لازم نعمل هاي الحركة مشان تتثبت شعر معنا وما تقع أبدا. وأول شي رح نركب هاي وصلة اللي بتيجي مع كبستين يا جماعة، وهاي وصلة لازم نركبها أول شي تحت. القطعة الصغيرة نركبها أول شي تحت وبعدين يبلش القطعة الكبيرة. وشوفوا هيك نفتحها. بس ركبناها هيك من سكرة، شوفوا وصارت مشدودة ما تقع أبدا. هلا لازم نقسم شعر مرة تانية ورح نركب الوصلة اللي بعدها. أصدقائي شوفوا بعد ما ركبنا الوصلات اللي تحت، هلا صار دور هاي وصلة بتيجي مع 3 كبسات، وكل وصلة بتيجي منها قطعتين، هاي قطعة وهاي قطعة. وهلا رح نركب هدول تنتين. وحتى لما هيك تقسموا الشعر وما يطلع خط ساوي ما في مشكلة أبدا. وهلا صار دور هاي قطعة لأكبر شي مثل ما عم نشوف مع بعض، كمان بتيجي معها 3 كبسات، بس هاي أكبر قطعة، وكمان بتيجي مع قطعتين يا جماعة. وهدول الأكبر شي رح نحطها هون فوق. أصدقائي وبعد ما هيك ركبنا وصلات الشعر كله ورا، هلا صار دور هدول قطعتين صغار نركبها الأطراف. أصدقائي شوفوا هذا هو حد شعري، وقسمت شعراتي من هالطرف وهالطرف، وهلا رح نركب هاي وصلة. okay اصدقائي وهيك خلصنا من تركيب كل الوصلات. خليني امشط شعراتي. وهلا رح نشوف نتيجة مع بعض. حطوا لي بالتعليقات عجبتكن ولا لا. بصراحة كتير عجبتني، هيك طولنا من شعراتنا بدون ما نأذي لشعرنا. كتير حلو، شعر طويل سميك. أصدقائي وهيك وصلنا لنهاية فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكن يا رب، استمتعتوا معي. اكتبوا لي بالتعليقات حبوا تركبوا وصلات لشعركن ولا لا. أشوفكن بخير وسلامة في فيديو جديد. Bye.